عند الحديث عن ذلك الصوت المزعج الذي يصدره الشخص أثناء نومه والحاصل بفعل ضيق ممرات التنفس، فإننا بالتأكيد نتحدث عن الشخير، والذي قد يكون نتيجة مشاكل في الأنف والحنجرة أو نتيجة النوم الخاطئ. فمشكلة الشخير من مشاكل النوم الأكثر شيوعًا في العالم. ولكن بعد اليوم سيغدو الأمر مختلفًا، فالمخدة الذكية يمكن أن تكون حلاً لكل من يعاني من الشخير، فهي قادرة على تتبع نوم الشخص، كما أنه يمكنها أن تستشعر متى يبدأ بالشخير لتقوم بتشغيل صوت خفيف في الخلفية أو أصوات تبعث على التهدئة، مثل صوت شلال المياه على سبيل المثال، وذلك بدرجة صوت خفيفة لا توقظ الشخص، لكنها كافية لتنبيهه ودفعه للتوقف عن الشخير. وللوسادة أيضا العديد من المميزات الأخرى، إذ يمكن من خلال ربط الوسادة بتطبيق ساوند سليب الذي يشغل هذه الأصوات أو الموسيقى أو حتى الكتب المسموعة من خلال سماعة بلوتوث موجودة داخل الوسادة، إذ يمكن الاعتماد على هذه الخاصية في مساعدة الأطفال على النوم من خلال تشغيل قصص لهم عبر الوسادة. ليس هذا فحسب، بل إن بها خاصية مميزة جدا من شأنها أن تريحك بشكل كبير، وهي أنها تمكنك من التحدث عبرها هاتفيا مع من تريد. يصل ثمن هذه الوسادة إلى 50 جنيها استرلينيا، أي ما يعادل 65 دولارا أمريكيا. فهل أنت مستعد لشرائها حينما تكون متاحة في الأسواق؟